الو. الو. واش سوك عشيت؟ والله غير راني مليح، وانت؟ ça va خويا؟ الحمد لله. عباك توحشناك، ماكش قاعد في التلفزيون. راني نبان اكثر بوزويليس. تا تقولنا قولوا لي ننصحكم نيشان. ايه. انا بغيت تنصحني. ايا روح، واش عندك problème؟ وجي انا حاقريني، قلت لي راه قلت لي ما راش رايح. وهذا اللي حقراك؟ حقروني، قالوا لي انت ما عندكش حق في الترشح. لا لا، ترشح يا بني، بصح وين؟ هنترشح وين؟ ترشح وين؟ في la commune، ها في الانتخابات. بصح اللي يترشح لازم له programme، برنامج. يا سيدي، ما هوني داخل هكا، عندي programme يا سيدي، مو عندي رئيس حمله انتخابية. شكون؟ هو اللي ما عبد القاتل بوقت اسمع هذيك انا في الكومة قاسني كاع نقيسهم في الكومة. هكذا تردونا بنادريه. يا ومالهم بنادريه؟ بنادريه هما اللي محاكمين البلاد وراهم الله الله عليهم. الله الله، وانت تزيد تبعهم من فوق. رايح شمسو. صحيح، ما يكونش قلبك قاصح وتغير بزاف. عندي برامج، الرجال عندهم برنامج، النساء عندهم برنامج، و tu m'as compris برنامج. وانت يا شكون؟ انا tu m'as compris. الله يبارك، وجاي تضحك من فوق. شمسو ça va؟ لا باس الحمد لله. تبان لي هذيك الحصة اللي تخدم فيها ماش مخلصين. لا لا، الحمد لله، راني نخلص مليح. راك مغموم نغني لك؟ هيا روح. هيا تبعنا. جيبوا كاميرا. لا لا. لا لا لا، هذيك عرفها، يعرف كل شيء يضرب نحكي ما قال الشيخ عبدو في كلامه فيلم الأميرة. لا لا. شمسة. شنو قلت عليها؟ ما قلت والو، انا ما تغنيناش هنايا، ماشي. لا ماشي على la voix. ولي président ولا لا؟ ما توليش président والو. نقول لك حاجة؟ ما غلطوش mais قال لك الشمس قلبه قاصح ماشي sensible. هذاك ما بقى لي. نولي président ضربه ما نضربهاش تلفزيون ياكلك الشر. بعيد الشر ياكلك الشر، انت يا واحد المصفار، ان شاء الله ربي يريب ساسك يا المصفار، الله لا تربحك. ما نسمع فيك، ما نسمع فيك، قطعت. يا المصفار الله لا تربحك قلت لك. صاي درتك rejeté شمسه. هكذا السير ما يسمعنيش، الله لا تربحه. لا شمسو هذه سمعتها. خلاص ما قلنا والو. ما عاودش عيط شمسو.